السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم شريف أشرف من قناة إنجليزي بالعربي، والنهاردة إن شاء الله نبدأ قصة A Tale of Two Cities للكاتب الإنجليزي تشارلز ديكنز، أو قصة مدينتين أو حكاية مدينتين. نبدأ أول بالintroduction أو المقدمة بتاعة القصة. فبقولك A Tale of Two Cities is a novel written by Charles Dickens in 1959. Tale of Two Cities دي قصة كتبها الكاتب الإنجليزي تشارلز ديكنز سنة 1959. It's about the French Revolution and its relation with England. بتتكلم عن الثورة الفرنسية وعلاقتها بإنجلترا. تشارلز ديكنز طبعا كاتب إنجليزي زي ما احنا عارفين، فبقولك تشارلز ديكنز may not be accurate or fair as an Englishman judging the French Revolution, but he cleverly produces a great work of art. يعني تشارلز ديكنز بما انه كاتب انجليزي زي ما قلنا، ممكن ما يكونش دقيق جدا او عادل في نقل الاحداث، ولكنه او في الحكم على الثورة الفرنسية، ولكنه قدر يعمل لنا عمل ادبي رائع جدا. بقول لك the French Revolution was an uprising of the poor common people against the aristocrats who represented oppression and tyranny. But when the poor took power, they turned to be merciless beasts, killing whoever was rich, no matter good or bad. بيقول لك إن الثورة الفرنسية بتتكلم عن صعود الفقراء أو عامة الشعب من الفقراء ضد الأرستقراطية أو الطبقية اللي كانت موجودة في فرنسا وإنجلترا طبعا في الوقت ده، اللي كانت بتعبر عن أو اللي كانت بترمز للاضطهاد والقمع والطبقية. ولكن لما الفقراء دول قدروا يتسلموا زمام الأمور أو بقى معاهم السلطة، اتحولوا لوحوش بلا رحمة بتقتل أي حد غني، سواء كان فقير، سواء قصدي كان كويس أو وحش. The kingdom's prisons were destroyed but new republican ones were built. هدوا ال ال السجون بتاعت المملكة وبنوا مكانها سجون للجمهورية. يعني سجون المملكة اللي كان بيتسجن فيها الفقراء هدوها، بنوا مكانها بقى سجون للجمهورية الجديدة للأغنياء اللي كانوا بيحكموها قبل كده. Within the waves of blood and dark clouds of hatred، ووسط كل أمواج الدم ديت والكراهية اللي كانت موجودة والقتل والنهب والكلام ده كله، the novel was full of unforgettable love scenes to show that man's heart can love. القصة كانت برضو فيها بعض مشاهد الحب والرومانسية التي لا تنسى، عشان تعرفك إن الإنسان في وسط كل حاجة برضو ممكن قلبه يحب، في وسط الدم والموت والكلام ده. Charles Dickens wonderfully links the events between London and Paris as the story swings between these two cities. بيقولك تشارلز ديكنز بطريقة جميلة جدا قدر يربط لنا بين الأحداث في إنجلترا وباريس، أو بين إنجلترا وفرنسا، لأن طبعا زي ما احنا عارفين إن القصة بتدور بين المدينتين دول في نفس الوقت. بعد كده الكاركترز بتاعت القصة، بيقولك أول شخصية عندنا دكتور ألكسندر مانيت. Dr. Alexander Manette is a French doctor who is secretly imprisoned in Bastille for 18 years and loses his memory. بيقول لك إن هو آه، دكتور فرنسي اتسجن في سجون البستيل. سجون البستيل دي كانت في لندن لمدة 18 سنة and loses his memory وفقد ذاكرته. He returns to life in his daughter's love and care. وبعد ما بنته قدرت توصل له، طلع من السجن بعد الثورة طبعا. آه لا، هو كان مسجون في فرنسا، معلش. بعد ما طلع من السجن وبحب ورعاية بنته ليه، قدر يستعيد ذاكرته تاني ويرجع لحياته تاني. He is well repaid for his suffering as he is treated as a hero, but he is badly repaid when his suffering is used to kill his family. He relapses and turns back to be a showmaker. فبقول لك إن هو لما طلع من السجن بعد 18 سنة، خد جزاؤه بطريقة كويسة، أو كوفئ على المعاناة اللي عاناها ديت، إن هو اتعامل كبطل، وفي نفس الوقت اتضر بسبب المعاناة اللي اتعاناها برضو، إن استخدمت بعد كده في قتل عيلته كلها. فانتكس تاني لما شاف الكلام ده، انتكس تاني واتحول لصانع أحذية. لوسي مانيت دي اللي هي بنت دكتور ألكسندر مانيت، بيقولك among the sufferers، من ضمن الناس اللي عانت أو من ضمن معاناة لوسي paid a high price as she was brought up as an orphan. لوسي دفعت تمن غالي جدا لأن هي اتربت وعاشت حياتها كلها كيتيمة. يعني ما كانتش تعرف، طبعا احنا قلنا دكتور ماني كان محبوس سرا، محدش كان يعرف أصلا إن هو عايش أساسا. فبنته اتربت على إنها يتيمة. but when she knew that her father was still alive but completely changed, she suffered to bring him back to life.
لما عرفت ان ابوها لسه عايش بس اتغير زي ما قلنا طبعا ان هو فقد ذاكرته، عانت كتير جدا عشان ترجعه للحياة تاني وترجع له ذاكرته تاني. She suffered when her husband was going to be killed, and she suffered when her good friend had to sacrifice himself to be killed instead of her husband. Her father lost his mind again. عانت في ايه كمان؟ عانت ان جوزها اتحكم عليه بالقتل وكان هيموت، وعانت لما صديقها المقرب او صديقها الجيد ضحى بحياته واتعدم مكان جوزها، وعانت لما أبوها فقد الذاكرة تاني. تشارلز دارني بيقول لك was a kind French aristocrat who hated his family wrongness against the poor. ده كان واحد من الطبقة الأرستقراطية، ولكنه كان بيكره تصرفات أهله أو تصرفات عيلته ضد الفقراء. He left his wealth to the poor and worked as a teacher to earn his living. ساب ثروته كلها للفقراء وقضى حياته أو اشتغل كمدرس لحد إن هو يكسب قوت يومه بس يعني. But he was sentenced to death because he was one of the Evermond. Evermond دي كلمة فرنسية معناها the oppressors أو الظالمين. أقول لك اتحكم عليه بالإعدام بعد كده لأنه كان أحد الظالمين. زي ما قلنا طبعا إن الفقراء أول ما استلموا زمام الحكم أي حد غني أيا كان بيقتلوه على طول. سيدني كارتون بيقول لك was a lawyer who looked like تشارلز دارني. ده كان محامي وكان برضه شبه تشارلز دارني. He was careless and hated his life because he was better than others, but he had a bad luck. بيقول لك الراجل ده كان مهمل جدا وكره حياته لأن هو كان شايف إن هو أفضل من الآخرين بس حظه وحش. He loved Lucy but she loved Darnie. هو حب لوسي بس لوسي حبت دارني. Cartoon sacrificed his life to save Darnie for Lucy and her daughter. وبعد كده كارتون ده أو سيدني كارتون كان شبه تشارلز دارني في الشكلين، فضحى بحياته مكان جوزها لما لقى إن لوسي مش بتحبه بتحب تشارلز دارني، فسيدني كارتون ضحى بحياته اتعدم مكان جوزها عشان يسيب لها جوزها يعيش معاها هي وبنتها يعني. مسز جارفيس لوري أو مستر جارفيس لوري آسف. He was an English banker who worked in Tilson Bank. ده كان راجل شغال في بنك اسمه بنك تيلسون which had a branch in London and a branch in Paris. البنك ده كان ليه فرع في لندن وفرع في باريس. He was a friend of Dr. Manette and he carried many characters to safety. كان صديق دكتور مانيت وقدر يوصل ناس كتير لبر الأمان. Ernest Devarge was one of the poor common people who worked hard to see the revolution. ارنست ديفارج ده بقى كان واحد من الناس الفقراء اللي عانت كتير جدا واجتهدت جدا عشان الثورة دي تنجح أو يشوف الثورة دي. He was a good Jack but he was narrow-minded. كان من أحد الجاكس دول كانت زي جماعة كده اللي هو زي مجلس قادة الثورة يعني، بس كان من narrow-minded، كان مخه ضيق شوية. مدام تريز ديفارج was an extraordinary woman who seemed too busy knitting and noticed nothing but she didn't miss anything. مس ديفارج دي كانت قاعدة طول النهار كده عاملة نفسها بتخيط ومش واخدة بالها من أي حاجة، بس في الواقع إن هي كانت واخدة بالها من كل حاجة، ما كانش بيفوتها أي حاجة يعني. She was blinded by revenge so she had a bad end. كانت الانتقام كان عميها وعشان كده كانت نهايتها وحشة. Miss Pross was an English woman who looked after Lucy as her own daughter. مس بروس دي كانت ست إنجليزية اهتمت لوسي دي طبعا اللي هي لوسي مانيت بنت الدكتور ألكسندر مانيت. اهتمت بيها ورعتها ربتها يعني كأنها أختها بالظبط. She loved and protected Lucy. كانت بتحب لوسي وحمتها كتير. She was a self-denial person who gave love to all people around her. كانت ست يعني منكرة لذاتها وكانت بتحب كل الناس اللي حواليها، ما كانتش بتكره حد يعني. جيري كرانشر ده was a messenger for Tilson's bank and accompanied Mr. Lorry. كرانشر قصدي كان المبعوث بتاع بنك تيلسون وكان دايما مصاحب لمستر لوري ومرافق ليه. سترايفر was a lawyer and a selfish person. كان محامي بس كان أناني شوية. Cartoon was his assistant who did all the work for Striver
but Stryver got the money and fame. كان كارتون اللي ضحى بحياته ده اللي قلنا عليه من شوية كان المساعد بتاعه. كان كارتون بيعمل كل الشغل وسترايفر بيجي في الآخر ياخد الفلوس والشهرة والمجد كله يعني. روجر كلاي بيقول لك was a spy for the government who told about people for money. كان شغال جاسوس كده، كان زي مرشد يعني، بيقول كل اللي بينقل أخبار الناس للحكومة وياخد فلوس. جون بارسد or سولومون بروس. جون بارسرد أو سولومون بروس. بارسرد was a spy for the government who told about people for money. بارسد ده برضه كان شغال جاسوس للحكومة، كان بينقل لهم أخبار الناس وياخد فلوس. بارسد was a spy for the English government against people. بارسد ده بقى كان شغال مع الحكومة الإنجليزية ضد الناس. a spy for the French government against the Jacks. وكان شغال جاسوس عند الحكومة الفرنسية كمان يعني مش مضيع وقت، بيقلب عيشه من كل ناحية. كان شغال جاسوس عند الحكومة الفرنسية ضد الجاكس دول قلنا اللي هم ايه زي مجلس قادة الثورة كده أو زعماء الثورة يعني. and a spy for the Jacks against the aristocrats. وكان شغال كمان جاسوس للجاكس على الطبقة الأرستقراطية. he was Miss Pross's brother. كان أخو ميس بروس who stole her money and never asked about her. اللي سرق فلوسها وعمره ما سأل عليها. مسيو ذا ماركيز بيقول لك ذا ماركيز سينت Evermond was tyrant and an oppressor who considered the poor farmers as his property to have power over their life and death. He had a bad end. مسيو ذا ماركيز ده يا سيدي كان واحد من الناس اللي كانت طبقية يعني، اللي كانوا بتظلم دايما، وكانوا بيعتبروا ان الفلاحين والفقراء دول احدى ممتلكاتهم يعني انتوا من ضمن املاكه يعني، وكان بيتحكم في حياتهم وموتهم، وفي الاخر طبعا كانت نهايته زفت. The Jacks were a group of people who hated the government and wanted to make revolution. الجاكس دول زي ما قلنا اللي هم قيادة الثورة، كانوا مجموعة من الناس بيكرهوا الحكومة وكانوا عايزين يعملوا ثورة. سيلوفايل جابيل أو سيوفايل جابيل. جابيل was a tax collector from the Evermonds. جابيل ده كان التاكس كولكتور اللي هو بيجمع الضرايب for the Evermonds ده قلنا اللي هم ايه الظلمة يعني أو الحكام في الوقت ده. He was a poor common man. كان راجل من عامة الشعب وكان فقير. He stayed in France after the revolution at Darnley's request to help the poor people. فضل في فرنسا بعد الثورة لمساعدة الناس. But he was arrested and sentenced to death for being a worker for an oppressor. ولكنه بعد كده اتقبض عليه وتم الحكم عليه بالإعدام لأنه كان شغال عند الظلمة أو الحكومة القديمة يعني. Gaspard was one of the poor farmers whose son was killed under the wheel of the carriage of the Marquis. He killed the Marquis and paid his life as a price. جاسبرت ده كان واحد من الناس الفلاحين الفقراء، ابنه اتقتل تحت عجلات العربية بتاعة ذا ماركيز اللي احنا لسه قايلين عليه من شوية، اللي كان بيعتبر الفلاحين دول من ممتلكاته يعني. He killed the Marquis and paid his life as a price. قتل الماركيز ده في الآخر ودفع حياته تمن لانتقامه ده. ده بالنسبة للمقدمة والشخصيات. إن شاء الله نبدأ من أول بكرة في أحداث القصة، فانتظروني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.